صلوا على النبي، زيدوا النبي كمان صلوا. انا لسه كنت بعمل لكم فيديو من شويه، فكنت بقول لكم الدوله مصره انها تشتغل ضد نفسها. لما تكون كل الحلول امنيه مش هينفع. احنا دلوقتي حرب وجوديه، حرب من كل اتجاهات مصر خلاص. ومصر جواها ناس هم اعدائها باي ديفولت كده، اللي هم مين؟ اللي هم الدقنجيه. والدقنجيه اخوان وسلفيين، واللي هم خلوا الشارع كله حتى لو هم مش اخوان ولا سلفيين، بس هواهم سلفي واخواني، ونشروا فيروس كره مصر، كره مصر والعمل لصالح اماكن او بلاد تانية، ويقاطعوا وياخدوا مواقف لصالح ناس تانية غير المصريين غير نفسهم. يعني لما الدنيا كلها تقاطع في مصر وتخرب بيت مصريين وتخرب بيت الاستثمار في مصر عشان خاطر غزة النزك او النزة العزة اللي مش عارفه الايه، وكأن مفيش مصريين، طز في المصريين يقعدوا في بيتهم عادي. ايه اللي يشغلوا في المكان ده؟ ايه اللي يخليك تجيب حاجه زي كده؟ ايه اللي يخليك تشتغل خلاص الاماكن خلصت تشتغل في المكان ده؟ يبقى فلوسك حرام؟ لا عادي احنا نقاطع. طيب قطعت الافلام الامريكيه. طب انتوا قطعتوا الفيسبوك، قطعتوا اليوتيوب، ولا المنصات دي حلال؟ طيب لما يطلع الازهر يقول ولا الاوقاف، الاتنين زي بعض، الاتنين منفذين على بعض، وايه يقول لك تبرعوا، يجوز التبرع لاهل غزه. نعم افندم، هو ما فيش في مصر فقراء؟ الفقراء اللي في مصر لو محدش اتبرع لهم محدش هيديلهم مساعدات يا فندم، لحد هيصوت عليهم ولا هيلبس الكوفية مصري، ولا هيقول ولاد بلدنا بيهم خصاصة ولا حاجة. مع ان ربنا اللي انتوا بتتكلموا باسمه دايما يقولك الاقربون اولى بالمعروف، صح ولا ايه؟ طيب لما كل شويه الاول بدات وانا اتكلمت في فيديو قبل كده من فتره، ادخلوا يا جماعه على القناه بتاعتي اتفرجوا كده، شوفوا الفيديوهات. الموضوع بدا بالقنوات اللي هي الدرجه سي، اللي هي الدرجه الثالثه التعبانه كاتيانا اي كلام دي، اللي بتعرض بقى افلام وتمثيليات قديمه وحاجات زي كده. انتوا هو الفيلم بيبقى بين الفواصل، لكن هي البروجرام كله عباره عن اعلانات اللي هي تبرعات. وطبعا الناس اللي هتدخل الجنه، لو هي يعني هتدخل الجنه متصوره كده يعني من باب الحنفيه، اللي هو ايه، تبرعوا لبناء سبيل، واحاديث بقى، احاديث خد بقى قد كده، الله اعلم الاحاديث دي بقى موجوده فعلا الرسول قالها ولا ما قالهاش بقى، عن الصدقات بتاعه المياه، ولازم من سقى مش عارفه ايه وبتاع ايه، كلها ايه، بر، جمعيه البر والتقوى، جمعيه الاكرام، طبعا كلها واضحه انها هواها ايه، واضحه، كلهم دقون اللي طالعين كلهم. بغض النظر ان الجمعيات دي في حد ذاتها وجودها غير دستوري، لانها بتميز بين مواطن مصري يعني بين مواطن ومواطن، انتوا فاهمين، فوجودها غير دستوري. وجمعيه الاكرام، الله، احنا عندنا صندوق تحيا مصر نتبرع له، مستشفى الحريق نتبرع له، مستشفيات الاورام نتبرع لها، جمعيات اليتامى او يعني ولو ان بيبقى عليها لغط لانه فيها مشاكل كتير، بس المهم يعني في ابواب تانية للمصريين، جمعاء مش الماء كلهم يتبرعوا لبناء سبيل ميه والزيتون، ما بقاش زيتون كمان، بقى اسمه الزيتون، شجر الزيتون ومش عارف ايه، هو ده بر وتقوى واكرام، مؤسسه اكرام. وبعدها الموضوع بدأ يطلع من القنوات دي يروح للقنوات الكبيره، يبقى الاعلانات دي في القنوات الكبيره. طيب هما متسابين من الدوله ازاي؟ حتى لو ما فيهاش سرقه وتحت رعايه الدوله يا جماعه، دول اخوان، وبقى يجيبوا فنانين ومش عارفه ايه، بيفكروني بالظبط لما انا كنت صغيره في الثمانينات، في اواخر الثمانينات كده، كان
فاكرين انتوا الريان والناس والهدى مصر والحاجات دي؟ كان شيخكم الشعراوي اللي انتوا مؤمنين بيه ده كان بيطلع يتصور معاهم، ولما بقى سرقوا فلوس الناس طلعوا نصابين، هو اول واحد قال لك انا ما كنتش اعرف. زي بالظبط الصحفيين بتوعنا الاجلاء اللي كانوا مع الثوره، وكانوا قبل الثوره كانوا بيستكتبوا الاخوان، وكانوا بيقروا في كتب التراث كويس قوي، وبعد ما بنت لبة الاخوان قال لك احنا ما كناش نعرف، ابراهيم عيسى ما كانش يعرف، ولا الابراشي ما كانش يعرف، اللي كان بيستكتبوهم في جرايدهم صوت الامه والدستور وقت الجد يقولوا احنا ما كناش نعرف. طب يا دوله انت مش عارفه يا دوله مين دول يا دوله؟ كلهم دقنجيه، كلهم دقنجيه، كلهم دقون، وبيفضحونا بقى، يجيبوا ناس كده ستات ولا عايزين نشرب عايزين ناكل، بيطلعين المصريين كأن المصريين في الحضيض. لا، وده مش حقيقي، ده مش حقيقي. انا بكلمكم، انا واحده مش غنيه على فكره والله العظيم، الغني هو والله يعني، بس انا يعني الكلام ده مش حقيقي. انتوا ليه بتعملوا كده في المصريين؟ ليه تطلعوهم شحاتين وليه تطلعوهم قليلين؟ وليه مصرين يبقى في نصب باسم الدين؟ ليه نتاجر باسم الدين باسم الله؟ ربنا بريء منكم والله العظيم. تاني بيمسكوا الشارع من تانية دولة. انت كنت اتدخلتي، يعني الدولة كان بدأت تتدخل بعد 2013، بدأت تعمل منافذ بيع، وفعلا في منافذ بيع كتير، لكن دول يرجعوا تاني يتحكموا في الشارع تاني باسم قال الله وقال الرسول وباسم الجمعيات الإنسانية تاني. احنا ما متعلمش. والضيوف بقى والشيوخ بقى اللي بيجوا بقى كمان برامج الطبخ. طب شيخ جاي برنامج طبخ ليه؟ والشيوخ بقى يستضيفوهم يحلوا مشاكل الناس الاجتماعية، بدل مثلا ما كان زمان وانا صغيرة كان يجيبوا باحث اجتماعي مثلا، لو في حد عنده مشكلة يعملوا برامج بتاع مشاكل، باحث اجتماعي اللي يحل. لا، دلوقتي الشيوخ اللي بيحلوها. هي ما وظيفتك ايها الشيخ؟ بورولوم بورولوم. وظيفتك على المدفع ايه؟ بورولوم. طب ودولة ما هتفوق امتى؟ الدولة هتفوق امتى؟ لما هي انا سياسة بتدي مساعدات لغزة، دي سياسة، انما كمان نتبرع المصريين يتبرعوا لغزة. طب ومين اللي يتبرع للمصريين اللي محتاجين؟ الاخوان، ونسيبهم تاني للاخوان؟ ده سؤال، ده سؤال. انا يعني انا بسأل ليه؟ عارفين انا بسأل ليه؟ عشان انا مؤمنة جدا ان السوشيال ميديا متراقبة، وده شيء بيحسسني جدا بالامان جدا، وانا بسأل يا امن الدولة، انتوا فين من الناس دي؟ اخر حاجه عايزه اقولها بس كده، يعني بين قوسين، بعيدا عن السياق ده، هما اللاجئين هيمشوا امتى؟ يعني السودان خلاص بقت بخير وكده، والسوريين كانوا فرحانين قوي الدعاشيش اللي عندهم، ما مشيوش ليه؟ ده لسه قاعدين، لسه قاعدين يا جماعه. ده انا مشتومه شتيمه في شرفي عشان بقول لواحد سوري امشي ارجع بلدك على الفيسبوك، مشتومه في شرفي ان انا حاجه كده بمعنى قواده، بس اقولها ميم عين، ويا شرش كذا ويا بنت كذا، وانتي هو عمل لك ايه عشان تقولي له ارجع؟ ايه ده؟ ده انا بتشتم جوه بلدي من اهل بلدي علشان اللاجئين. بس خلاص.